حيلك وارفع راسك. انت ابن فايز الاشقر، ولك شد حيلك. الحمد لله على السلامة يا ابني. نعيما يا حلو. انت شو جابك لهون؟ كيف يعني شو جابني لهون؟ أنا ما قلت لك إني رح أكون معك وين ما بتكون؟ طلعي برا، طلعي برا! مين بده يطلع لبرا الكآبة؟ ولا شيء أبي، ولا شيء. جيت نادي لك على الغدا. ماني جوعان. خلينا نتغدى سوا بالكآبة. عم استناك. أنا سابق.